لو انت في البحر وهجمت عليك سمكه قرش هتتصرف ازاي؟ بص، هو سمك القرش بيجي على حاجتين، هو الدم وريحه العرق الدم وريحه العرق بس. يعني انت تنصح الناس ان هم يحطوا مزيل عرق قبل ما ينزلوا البحر؟ اكيد طبعا لازم يحطوا مزيل عرق قبل ما ينزلوا البحر. ريحة باطك تجيب سكتة قلبية. طب لو حطوا صن بلوك في مشكله ولا عادي؟ لا عادي، يحطوا صن بلوك. اشمعنى يحطوا صن بلوك؟ عشان صن بلوك بيعمل طبقه عازله على الجلد كده، طبقه زفلطه، فاول ما سمكه القرش هيجي يعضه هيزفلت منه. فهو كده هينجو بحياته. انت شايف ايه بقى؟ طب تعتقد ليه سمكه القرش كلت السايح؟ عشان مش حاطط مزيل عرق ولا صن بلوك. حاطط مزيل عرق ولا صن بلوك؟ عشان كده اتاكل. عشان كده اتاكل. لكن سبحانه. وانتوا برضو اكتبوا لنا يا جماعه تتصرفوا ازاي لو هجمت عليكم سمكه قرش؟ كلهم هيتاكلوا. كلهم هيتاكلوا. ما ممكن يحطوا مزيل العرق او صن بلوك؟ عادي، ما فيش اي مشكله، هاكلك برضه. هياكلني برضه. ماشي. لو هجمت عليك سمكه قرش هتتصرف ازاي في البحر؟ لازم يبقى نازل البحر ومعاك العده بتاعتك. ايه هي العده بتاعتي بقى؟ حته 36 برازيلي. ولو معيش حته 36 انزل بال30. ما شاء الله. وعاد النبي يتنقل اسيادنا. وايه تاني معاك؟ مبرد ديل فور. مبرد ديل فور ده هعمل بيه ايه؟ عشان وانت تحت بتتعامل مع سمكه القرش وبتقطع فيها، لو الحته 36 اتلمت معاك تسنها. مش محتاجه يعني. فكره برضه. مش عايز يموت بالصرف. طب وسمكه القرش بتهاجمك ليه؟ ممكن تكون جعانه وانت بتعوم في البحر كده وبتبلبط، رجلك خبطت في عيل من عيالها، عيل من عيالها، يبقى انت كده ندبت سمكه القرش. انا كنت متاكد مع انه كنت ساكت. الواد اللي انا خبطته بقى عيل من عيالها بيروح يجيب امه ويجي، صح؟ بيجي امه ويجي طبعا. طب ازاي بقى تتصرف بديل مبرد الفار ده؟ ديل مبرد الفار، لو الحته الطويله وقعت منك وانت بتتعامل مع سمكه القرش، معاك ديل مبرد الفار في ايدك، ده هعمل بيه ايه؟ تفضل تشكشك فيها. اشكشك فيها. مش محتاج كلام يعني. اللهم صل على حضرة النبي. انت جبت المعلومات دي منين؟ طب تعتقد ايه هي نقط الضعف في جسم السمك؟ سمكه القرش اسفل منتصف الجناح. يا نهار اسود ومنيل. في مناخيرها. عمودها الفقري. عمودها الفقري. طب وتعتقد هي بتروح ليه بتهاجم الناس؟ بتهاجم الناس ليه؟ ما قلنا 100 مره نبطل طرطره في البحر. ايه ده؟ هو اللي بيخلي ايه يا باشا؟ سمكه القرش بتروح على ريحه البول. ثواني بس ثواني. والناس مش عايزه تبطل طرطره في البحر. زيرو، انت بتعمل بيه في الميه؟ احترموا نفسكم شويه. طب يا جدعان بعد اذنكم محدش يطرطر في البحر بعد اذنكم يعني. طبعا قلنا كده، ده اهم حاجه يا جدعان، محدش يطرطر في البحر. شكرا جدا. العفو. طيب يا سيدي شكرا كفايه. ودي كانت يا جماعه اساليب البقاء تحت البحر والهروب من سمكه القرش. لو عندكم اي اساليب اخرى اكتبوها لنا في الكومنتات. لو هجمت عليك سمكه قرش في البحر هتتصرف ازاي؟ هو اولا في طريقه واحده للنجاه. ايه هي؟ انا عم كلابي. اشمعنى عم كلاب؟ اقول لك ليه، لانك لو العم الاستريت بتقعد تضبش زي الجحش. يا باولو ما انتش يا باولو. هي تسمع صوت فتقول في ايه ايه؟ اللي هتسمع الصوت؟ سمكه القرش. حلو. فتقول في فريسه. هتقوم هجمه عليك. بس لما تهجم عليك تتصرف ازاي؟ ازاي؟ بقبضه حلوه كده تجمع قوتك. ايوه. وفي مناخيرها. جميل الكلام ده. طب اشمعنى في مناخيرها؟ اقول لك ليه في مناخيرها. لما تاخد القبضه في مناخيرها، بس قبضه حديديه بمعنى الكلمه. يا حزن السودة يا انا يابا. هتاخد القبضه في مناخيرها تبتدي تدوخ. اسكت الله يخرب بيت ابوك اسكت. دي نقطه ضعفها. مناخيرها تروح راجعه للبحر. تروح انت بنفس الطريقه عم كلابي تسحب على الشط. ايوه. نجيت يا برنس. اسكت انا بقول لك اسكت. طب تعتقد الساحل اللي اتاكل ده اتاكل ليه؟ الساحل اللي اتاكل بسمكه القرش عشان كان بيضبش زي الجحش. ولو كان عم كلابي وبالراحه كان زمانه نجي من اللي هو فيه دلوقتي. عندك حق فعلا. لا هو اهم حاجه، بس اهم حاجه في الموضوع كله القبضه يا جماعه. اهم حاجه القبضه. وبقبضه ايدك كده اعمل لايك وكومنت وشير للفيديو ده، صح كده؟ تمام كده. واللي مش هيعمل لايك انا هزعل منه. شكرا. عفوا. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. لو هجمت عليك سمكه قرش في البحر هتحمي نفسك ازاي؟ سمكه قرش ايه؟ احنا بنصيف في حته السمك بيعرف يعوم فيها اصلا. ايه كده؟ زي ايه؟ بلطين مثلا. ما فيها اسماك قرش.
إيه والله؟ يا عم اتصرف ازاي لو كبس عليك اكبر حاجه فيها البسارية بس سيريا. بس. طب لو لقيتها قرش هتعمل ايه؟ قرش؟ قرش على قرش يبقوا جنيه. جنيه على جنيه. انت عامل ايه؟ الحمد لله. حبيبي يا تسلم، زعيم. نورت الدنيا يا وانت؟ غالي. هجمت عليك سمكة قرش في البحر هتتصرف ازاي؟ هجري، تجري ازاي؟ اضرب بالانس واختفي. ايه رايك في اللي سمعته؟ بالانس اه. تختفي. اه مفيش طبعا. طريقة تانية غير ان انت تضرب بالانس وتختفي. ممكن مثلا اعمل نفسي خشبه، ازاي بقى؟ اعمل نفسي حته حديده. طلعوا يا محي ورجوا كده ولفوا بالبكره. ازاي؟ اثبت في الميه في مكاني. وبعدين؟ طب اشمعنى لما تثبت مش هتأذيك يعني؟ ما هو السمكه طول ما انت مرتبك هي لازم تاذيك. حست بالحركه بتاعتك تاكيدا هتاذيك. فانت شايف ان انا اعمل نفسي خشبة؟ اكيد. او حديدة. شكرا جدا. حبيبي يا جد. بيجي على ايه؟ على ريحه العرق والدم. يجي على ريحة العرق والدم مش هيجي اكتر من كده. يعني ايه ده يعني؟ حصلت المجتمع وطفلت الحشره. يعني انت تنصح الناس هو في ايه؟ انتوا جايبين هنا عشان تهزقوني ولا ايه؟